If anyone want to buy apartment to investment, project is better because of area has a more university, more school, more population. So 1+1 or 2+1 are very important to investment. اهلا وسهلا فيكم. نحن في اسطنبول في منطقة اسنيورت ظافر مهلسي. المشروع ثلاث بلوكات مبنيين على 8500 متر مربع. طبعا عندنا ال A block وال B block وال C block. بالنسبة لمجموع الشقق في المشروع احنا 400 شقه، ومجموع المحلات في المشروع احنا 48 محل تجاري. بالنسبة لل A block رح يكون في عندنا خيارات 1+1 2+1، اما بالنسبة لل B block 2 3 4+1 ولكن مباع بالكامل. بالنسبة لل C block 48 محل تجاري ولا واحد منهم مخصص للبيع، كلياتهم مخصصين لاجار لحتى يكون ال quality تحت ادارتنا. بالنسبة لل A block ال 1+1 اللي عم نحكي عنهم حيكونوا اما 60 او 63 او 70 متر. بالنسبة لل 2+1 مساحة 97 متر، اما اطلالة بحر او اطلالة مدينة، طبعا بحمام او حمامين. هي بالنسبة ل A block. طبعا 34 طابق، بكل طابق في 10 شقق، 4 مصاعد. بالنسبة للمساحات الخضراء داخل المشروع رح تكون 30% من مساحة المشروع. اما بالنسبة لل facilities الموجودين تحت ال A block رح يكون عندنا حمام تركي، جيم، ساونا، ومسبح مغلق بساعات منفصلة بين الرجال والنساء. طبعا مدخل المشاة رح يكون اما من جانب المشروع اللي هو الشارع اللي خلفنا مباشرة، وهذا الشارع اللي قدامنا هو هذا الشارع اللي بيودي على ال E5. رح نحكي عن ال location هلا شوي وبعدها ننتقل للعرض. حاليا رح يكون في عندنا طابقين اوتوبارك تحت المشروع، رح يخدموا المشروع في 400 اوتوبارك، كل شقه له اوتوبارك مخصص ومرقم، ما في اي حدا بيصف اوتوبارك جاره. طبعا ممرين المشاة مدخل المشروع رح يكونوا من جانب المشروع مباشرة، رح يكون في security 24 ساعة 7 ايام في الاسبوع. بالنسبة للمحلات رح يكون في عندنا حاليا العقود اللي نحن عاملينهم مع شركة أراضة كافيه اللي حتكون مستلمه هي الكافيتيريا 600 متر موجودة في المشروع. طبعا المول اللي هو 4 طوابق 48 محل تجاري، ما حنقول عليه مول، حنقول عليه çarşı كبير، سوق كبير. بالنسبة للمحلات حيكون في عندنا حاليا كارفور، وراح يكون في عندنا اكبانك، بالاضافة لل ATM الصراف الالي، راح يكون في عندنا صراف الي لكل فروع البنوك. هي بالنسبة للمشروع. بالنسبة للمنطقة نحن موجودين في منطقة زافر مهلسي، نبعد عن المتروبوس 5 دقائق 7 دقائق بتكون جوات المحطة، محطة المتروبوس هرامي ديري صناعي. أما بالنسبة للمترو رح يكون موجود بجانب محطة المتروبوس اللي رح تكون تقاطع، حتكون جاهزة بال 2022 محطة المترو اللي بتبلش من مارينا لحتى توصل للمترو اللي بيروح على المطار. يعني إذا بدك تروح على المطار بتاخذ مترو ومترو ثاني بتوصل على المطار. أما المتروبوس جاهز حاليا، هو موجود، هو أفضل خط مواصلات موجود في تركيا وليس فقط في اسطنبول، اللي بيوصل بين اسطنبول الأوروبية واسطنبول الآسيوية. أما بالنسبة ل شو في عندنا هون بالمنطقة من خدمات، مواصلات، مشافي، مدارس، جامعات، كل شيء موجود. مول توريوم اللي فيه 220 محل تجاري موجود خلف شركة دوش للسيارات اللي فيها وكالة سكودا وفيات وسيات. أما بالنسبة لمول توريوم حكينا 7 دقائق مشي جوات مول توريوم. أما مول مرمرة بارك اللي هو أحد ال10 مولات الكبيرة في اسطنبول، بيبعد من هون 5 دقائق في المتروبوس أو 5 دقائق بالسيارة، قريب جدا. يعني فيه 280 محل تجاري مخدم المنطقة كلها، وهو بيكون أحد أهم النقاط لرواد السياحة. أما بالنسبة للجامعات رح يكون في عنا جامعة أسنيورت اللي هي بتبعد من هون 5 دقائق في المينيبوس، جامعة أفجلر بتبعد 15 دقيقة في المتروبوس، جيليشيم University، بيكنت University في منطقة بيلك دزو اللي بتبعد كمان من هون تقريبا 5 دقائق أو 10 دقائق بالسيارة أو في المينيبوس. أما بالنسبة للمدارس ال international فخلف هذا المبنى التجاري اللي فيه مكاتب رح يكون في عنا مدرستين خاصات international بيدرسوا باللغة العربية والانجليزية والتركيه. اما خلف شركة دوش وما بين توريوم وشركه دوش رح يكون في 3 مدارس خاصة بيدرسوا كمان باللغة العربية والانجليزية والتركيه. يعني المنطقة مخدمه من كل شيء. طبعا نحن لما عم نحكي منطقة هي منطقة مشاريع، منطقة زافر مهلسي مثل ما انك شايف، يعني اي مكان تلتفت عليه فانت حتشوف حواليك مشاريع وناس high quality. هي بالنسبة للمنطقة. أما بالنسبة وين نحن موجودين بالنسبة لاسطنبول، نعتبر في وسط اسطنبول الأوروبية. يعني في حال بدأنا باول بلديه اللي هي عن مضيق البوسفور من الطرف الاوروبي الى اخر بلديه اللي هي منطقة سيليفري. نحن نعتبر في الوسط الجنوبي تماما، ما بين بحر مرمرة والبحر الاسود في الوسط الجنوبي، يعني نحن اقرب لبحر مرمرة، ولكن في الوسط من ما بين مضيق البوسفور ومنطقة سيليفري اللي هي اول بلديه واخر بلديه. في المشروع يعتبر اهم نقطة استثمارية فيه انه هو موجود جنب الجامعات الخاصة والدولية اللي هي عائدة لدولة تركيا، هي جامعة أسنيورت وجامعة أفجر مثل ما حكينا، أو جامعة جيليشيم University اللي هي كمان أحد أشهر الجامعات الدولية ال international، وجامعة بيكنت كمان هي أحد أشهر الجامعات. يعني نحن عم نحكي عن أكثر من 60 ألف طالب بيتراودوا بهدول الجامعات، أو بنحكي عن 70 ألف طالب كمان بيتراودوا بهدول الجامعات، بغض النظر عن المدارس ال international اللي نحن عم نحكي عنه. المشروع يعتبر استثماري سكني بحت. ليش؟ أول شيء أنت إذا بدك تسكن بالشقة فأنت بتعتبر حالك كل شيء من متطلبات الحياة بتكون موجودة، يعني ماركتات، مواصلات، مدارس، جامعات. أما بالنسبة للاستثمار ففكرة الاستثمار هي أنه يكون كل شيء مخدم، وهذا الشيء بينطبق على المعيشة أو على الاستثمار، يعني كمستأجر أو كأنت كصاحب شقة ساكن في المشروع. يعني الجامعات نحن عم نحكي عن 80 ألف طالب بيرتادوا لهدول الجامعات اللي حكينا عنهم، اللي هن جامعة أفجلر اللي هي جامعة الدولة، أو جامعة أسنيورت كمان جامعة الدولة، جامعة جيليشيم University اللي هي جامعة خاصة من أشهر الجامعات الموجودة في تركيا، وجامعة بيكنت University كمان أشهر الجامعات الموجودة بتركيا. فنحن عم نحكي عن 80 ألف طالب موجودين في محيط 15 دقيقة، أو خلينا نحكي 5 كيلومتر. فالناس بترغب إنه تكون موجودة في هاي المنطقة، يكون سكن قريب على مكان الدراسة أو مكان العمل. اما بالنسبة للمدارس ال international، في حال اي حدا بده يدرس في، يعني عنده اولاد بده يدرسهم في هي المنطقة، فحيكون كمان نفس المنطقة لحتى يكون الخدمات قريبه، المدارس قريبه، بحيث انه هو يامن على اولاده في ان يدرسوا بالمدارس الخاصة ال international. وبحكم انه نحن موجود تحت المشروع 48 محل تجاري، فهو ما حيكون بس يخدم المشروع، رح يخدم المنطقة بشكل كامل. يعني المنطقة حتكون خلينا نقول جاهزة 100% بعد 3 سنين، وهذا الشيء بيخلي الأسعار ترتفع. يعني نحن عندنا 48 محل تجاري، المنطقة فيها مشاريع عم تطلع، المنطقة رح تكون لقدام 3 سنين maximum رح تكون غير الشيء اللي نحن عم نشوفه هلا حاليا. يعني كل شيء حيكون جاهز، وبالتالي الأسعار minimum حتكون أرباح فيها بين 40 لل 50% بالنسبة للأسعار. Hello, my name is Tuğçe. My project has a 3 block. A block, B block and C block. A block has 1+1, 2+1 apartment model. B block has 2+1 again, 3+1, 4+1. C block just commercial unit. Normally we have 400 apartment, 48 commercial unit. A block maximum 34 floor. It is available now. It has just 1+1, 2+1. 2+1 maximum 13 floor is available. We have two options. These are corner apartment. One option has a seaside view. It has a 1WC model. Other one city side view, corner apartment again. It has a 2WC model. Other one, all of them 1+1. We want to have mini shopping mall. Underline mini shopping mall, upstairs are apartment. But we have a family people, so we have a landscape area. It will have green area, decorated pools, activities area for kid and adult people. After that, A block under the 2 floor will have gym, hammam, sauna, spa center, indoor swimming pool. If anyone want to buy cash, directly title deed is ready. End of the year, December 2020 is our delivery time. Area is very important. End of the way, E5. Maximum 10 minutes far away by walking. E5 is very important way to Istanbul. Metro bus is ready. Name is Haramidere Sanayi Station. After that, end of this way, will we have a metro. Maximum after 2 years, metro will be ready to Küçükçekmece area. If anyone want to buy apartment to investment, my project is better because of area has a university, school, shopping mall area. After that, just A block is available. Last 30 apartment is available. اهلا وسهلا، نحن موجودين حاليا بالسمبل apartment، النموذج لشقه 2+1، 97 متر، فيها حمام واحد. طبعا هذا النمط من الشقق بيكون بيطلع على البحر. في عندنا غرفة ال master room وال children room، وراح يكون في عندنا كمان الصالون. طبعا كل شيء عم نشوفه نحن حيكون نفس التسليم بالضبط، يعني الابواب، الارضيات، الباركيه طبعا ال high quality، high high quality. هاي بالنسبة للمواد المستخدمة داخل المشروع. طبعا حتى الباب الخارجي بيكون مضاد للرصاص، مستخدم فيه أفضل الماركات الموجودة في تركيا اللي هي أقفال كالي. طبعا بالنسبة لكل شيء عم نشوفه، حتى الدهانات كله high quality، الوزرات حيكونوا بلاستيك. بالنسبة للحمام كل شيء عم تشوفوه راح يكون نفسه بالضبط، يعني السيراميك هو نظام، يعني اللي عم نشوفه حاليا هو نظام اوتيلات. بالنسبة للخزانه هاي المراية اللي عم نشوفها حتكون نفسها، بالنسبة للمغسله نفسها بالضبط، حتى البيكادوش والبلور، التواليتات كل شيء موجود، ولكن الغسالة ما حتكون موجودة. بالنسبة للمطبخ، طبعا المطبخ امريكي، كل شيء فيه حيكون موجود، حتى السيراميك نفس الالوان كلها مستخدمة اللي هو الفضي والابيض. المرمرة هي من مادة الريزين، مادة الريزين هي مادة شمعية بتنعمل بحيث انه تكون مقاومة للحرارة وبتكون ما بتتأثر بالمي، يعني لا بتنكسر ولا بتفنش ولا بتقلع عن الحيط، يعني المادة اللاصقة تبعتها تكون قوية جدا. طبعا شو بيتسلم معنا بالمطبخ؟ بيتسلم معنا ثلاث قطع اللي هن الشفاط والطباخ والفرن، هدول بيكونوا موجودين مع التسليم، ولكن ما تبقى ما حيكون موجود، يعني غسالة الصحون، براد، مكيف ما حيكون موجود، ولكن تمديد المكيف حيكون موجود بالشقة. يعني انت فقط بتجيب القطعة الخارجية والقطعة الداخلية، القطعة الخارجية لها مكان برا من حيث ال decoration الخارجي للمشروع كتصميم خارجي، في لها مكان للقطعة الخارجية بحيث انه ما تكون تعجق الشقة من جوا. هلا بالنسبة للنوافذ راح يكون في عندنا النوافذ من مادة الألمنيوم مزودة ب double glass board اللي هن الشبابيك اللي بتعازل صوت وحرارة، بتكون في بقلب بين اللوحين البلور في بتكون مادة بتعزل صوت وحرارة، بحيث انه تكون ما تكون في ضجه المدينة وما يكون في تاثير بالحرارة والبروده. اما بالنسبة للاناره رح تكون بنفس الشكل على التمام. بس وقف هون عيد تبع الشبابيك. هذا لان الشبابيك معزولة بشكل جيد للحرارة وللبروده وللصوت. تمام. بالنسبة للشبابيك طبعا راح تكون مستخدم مادة الألمنيوم المزودة كمان ب double glass board اللي عازل صوت وحرارة، اللي ما بتكون نرجع نعيد. بالنسبة للشبابيك راح تكون من مادة الألمنيوم اللي مزودة ب double glass board اللي بتكون عازلة صوت وحرارة. أما بالنسبة للإنارة فراح تكون بنفس الشكل تماما، الليدات اللي هي بتكون modern أكثر، إنارة أقوى ومصروف أقل، يعني على نفس النظام الأوروبي ال modern. هذا بالنسبة للإنارة. طبعا ال decoration عاملينه نحن كفكرة، ولكن في حال تم الطلب على هذا الموضوع فحيكون extra على السعر. حتى ادق التفاصيل اللي نحن عم نشوفها اللي هي طاقات الكهرباء، مفصلات الابواب، بالنسبة للمطابخ اللي هو ال self closing بالنسبة للسحابات، بنشوف كيف بتسكر لحالها بحيث انه ما تسبب ضجيج بالنسبة للاستخدام. وحيكون في عنا بالنسبة للمشروع 2 سنين guarantee على كل الادوات المستخدمة داخل المشروع، يعني اذا كان تعطل بوري مي او سحابه او للشقه. حاليا نشوف غرفة الاطفال. غرفة الأطفال اللي هي خلينا لحظة شوي. هلا حاليا غرفة الأطفال. هلا طيب. دخلنا غرفة الأطفال. طيب قديش كانت مساحتها؟ 13 متر. طيب حاليا بالنسبة لغرفة الأطفال راح تكون 13 متر. هي بالنسبة للشقة اللي نحن عم نشوفها نفس النموذج، هي 13 متر. فينا نقول إنه راح تسلم.